نور القردة. وليه وليه وليه. يلا صوريني. جيبي لها الالعاب تاعتها البلاستيك. ها؟ اعطيني هاي. فل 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 عوض. ايه؟ عو. هاي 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 عو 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 عو. عو وين عو؟ ايه. انا عم بحكي؟ ايش هذه امك هذه؟ ايه هربت امك وليش؟ شو تصور؟ ايش هاي؟ امك هاي بتهرب وينك؟ ايه؟ طب روح هلا كمان شوي خليها تلعب. ايش تقول؟ هذا جنب بيتنا؟ هذا بعدين مرجعها هون نور. بدك تاكل. باد جولدسبرجر. اكلته؟ كنت كل يوم اكل. هذا اللي اتكسرت فيه ايده. يلا. هي انا قعدت على الارض. 12 ونص ل 5. اليوم طبعا على عيد العمال ونورة عاملة مبين عم تشتغل. مسكينة عاملة منذ طفولتها. عم تشتغل نورة، عم تحفر حفارة عم تطلع. وهي شيء جميل، تحب الرمل هي اكتشفناها. لا تشتغل جيولوجية زي ابوها. كان هذه الحركات دلع. نورة، نورة وين رحتي؟ تعالي نورة. هذا الحلقة قديش عمره؟ الحلقة اللي لبسها. تعالي نورة. تعالي. نورة تعالي. اجتماعية. اجتماعية جدا يعني. يعني بتحب الأطفال كثير. نورة. شوف لك. يا بتقول بيبي. اعملها لنورة كوخة. هذا هاي حسام. حسام. يا حسام. اهلا وسهلا، انت على الهواء مباشرة. هي مأمون. والله بدي افرجيها هي. علي صور صور. هذا.